طب تمرمرت، طب اديك تزمرت، طب تغير اديك تشير، اديك تشجع اديك اهو الوكا ورش ده ما بنفهمش منه حاجة. صافي نفح انتهيتي نصحى فردرتي نجعة رجعتي من فجرين ده مفيش مصالحة والعركة صرخة عايزين عليكوا 50-60. هبدأ كلامي باسم المنشية الحرب ابتدت يا بني ادمين ورملوية ومنتزوية يعني الجبابرة معانا اساطير. طب تمرمر اديك تزمر وتلبس احمر وتشجع، طب تتغير اديك تشير يا بصوت صغير ومسرسع. طب تتقلق اديك تعلق تاخد تنط وتتمرجح، حوت المجال هو الكاورشي وخاف من العوام ما بيرجع. حضروا الوحوش يبقى ما تناموش، انده جيوشك وحاربنا ضرب في الوشوش لا ما نرحموش، تاخد علامة تفتكرنا ويجي تعمل حسابها تصريح وطالع لجيتنا. نقول كافيه وسط البلد احسن كافيه في المنشية، شفت الرجولة ماتت ماتولة وكله راح عالزعيلة، اتدفنت من عيالها الهولة يا دوب بتسمع يا لعنة. شفت السنين اهي بتجري بينا قدام عينينا بتسرقنا، يا دنيا على فينا تودينا باينة نضحك في الزحمة. طب شوف روايتي واسمع حكايتي، سلمت امري لرب كريم من اجل صاحبي ضيعت نفسي، ضاعت حبيبتي علشان ارضيه. قدامي هو بيضحك لي وفي داري عايز يقتلني، ده ضربني ضربه وفي المقتل. طب شوفوا ايه اللي حصل لي، ده حكيت له سري واديته قلبي عرفته هو على حبيبتي. في نص الكلام واحنا قاعدين قلت لها ده صاحب عمري، ودي يا سيدي شريكة حياتي من غيرها حياتي ما تنفعش. لف ودار زي التعابين سرق الرقم من موبايلي، كلم اسلم وبيطمن بعدها كده ب5 ايام قال لا ده صاحبي ده مش بيحبك خاين وعامل نفسه غلبان، وانت بقى صعبان عليا ازاي يا بنتي مستحمله. نصيحة مني غيري رقمك وبيبعتي الجديد عشان، وهي كلمتني وهي جت حكت لي وقالت لي صاحبك ده خاين، ده عايز نسيبك مش بيطيقك وشكله ليا كمان باين. كدبت او كان هو ردي عمري في يوم انا مخسر صاحبي، ولو انت عايزة تخسريني انا مستعد ومن دلوقتي مرضتش احكي حاجة لصاحبي عشان ما يشيلش جوه نفسه واخاف يسألني ليه سبتها، ارد اقول له اني بسببه. وبعد شهر كده واسبوع جاتلي رسالة من حبيبتي، افتح ايميلي وشوف صاحبك اللي انت بتدافع عنه، واوام فتحته ودخلت عنده جبت الرسايل اللي ما بينهم، بقرا وبدمع انا مش مجمع للدرجة دي كنت عدو. كلمته على اساس ان هي ومالش ولا كلمة خير عليا، وانا بضحك والدمع في عيني واقول ايوه على الدنيا. باعت رسالة عايز اشوفك وحشتني اوي عينيا، ممكن نتقابل احنا بكرة عايزك في حاجة ضرورية. ردت عليه وقلت اوكي وليه نستنى احنا لبكرة، ممكن تشوفني في اي مكان بس يا ريت يبقى النهارده. قلنا اتفقنا على ميعادنا ورحت متأخر حبة بس بمزاجي وانا قاصدها عشان حلاوة المقابلة. جيت من ورا وغمضت عينه لقيته بيقول لي حبيبته لسه بيقول لي وحشتيني، لاني انا اللي في وشه. قلت له كلمة انا جاي عشانها وبعديها همشي انا واسيبك، ما كنتش اعرف انك رخيص اسف يا صاحبي انا غليتك، والغلطة مني ما هو غصب عني اني امنتك حبيتك. وحوضة البيضة نازلها يغني واسمع تاني سافت ايدك. صاحبي اللي مصاحبني ليا ناس بص لحبيبتي، كل ما اقول على صاحب راجل علي هو بيغلطني. ملقتش حد فيك يا دنيا يسندني في عز شدتي، ده انا وانا دراعي وجعني صاحبي كان عايز يدفني، غاوي يكسرني اللي مني حبيب لي انا يموتني. قبل ما تصاحب حد تحبه قوله امتى انت تخوني، قوله امتى انت تخوني. دي لبنى متشالة من مكانها ما يجيش غريب ويخش يسوقها، المنشية وحوش الدايرة لازم تاشر علشان تدخلها. حسنة من الكينج المسمع والرجولة عارفين وصولها، كلامك يمشي ده انت الإدارة في أي كلمة انت تقولها. دنيا عايشينها يوهرشينها
مايكل ابو قلب ده بتاع شاب وطب الطب مقامه معروف. حسن السحس نزاتك دنيا واحنا لا ما بنخافوش. العربي اللي هيجي علينا جسمه هيتملي خرطوش. طب صلي وسمي احنا بنغني علشان احلى كافيه اتعمل في المنشية يسأل عليه اسمه كافيه وسط البلد. حمو العمري مفيش في رجولته واقف على ارض زي الاسد. وكريم هدهد عمره ما نخ يكفيك شره بقى لو قلم. معنى الادب وهو الادب يعني الباشا احمد عزب. احمى بطل جنتلمان والكل قدامه اتحرق. احمى علي يا جنين البنات ايوه بجد عليك ولد. مينا جورج والله يا حبيبنا علشان دمه زي العسل. طب يلا بينا متقلبان والكل قال احنا وصلنا. حوده شعبان ويا احمى جمال خربت خلاص احنا خربنا. عبدو العفريت ده ابن المماليك رجاله وزوج عملتنا. عبدو النوبي لو قال تشيت والله لوحده هيقلبها. لو جيت تعوز عمره ما يجلي جدع قوي واسال عنه. كريم كاتوس شاب عسليه تتعلم الرجوله منه. عمرو القبطاني شاد يا زمان واحنا عمرنا ما نجله. حسين منصور يصحى له هيصور على الارض احنا بنتعامله. من غير ما اقول لك ولا احكي لك يا عم سيبك انت وراحتك. يلا هتعادي حوده زبادي بجد تزعل على نفسك. في المنشيه احسن كافيه واسمه وسط البلد. وكيمو امين ماسك ادارته وكله ماشي بالاداء. سامح الارنبي مولي السرحاني وحمو الننو وهي السريع. كمان ابو ادم وياسر كوب وعظيمه وريشه اصحى الزعيم. حمد الشيخ وده حبيب قلبي والله انت مفيش بعديك. حمو الجد النجم الفاجر والفاجرين تفضل عليه. توزيعي فرقع برمزي يفجع نحب تلعب ويا لد. ده كورش وزع كورش غنى كورش حوت المهرجانات.